صباحكم بالخير، ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن حال يا رب العالمين. اليوم حبيت نهضر على موضوع، فقط موضوع يعني حبيت نفيدكم به يعني لاقصى درجة. لان ساعات نشوف امور ما تعجبنيش وماذا بيا يعني لو كان نفيدكم بها مادام عندي كيما نقولوا الحل وعندي العلاج يعني المضمون. فيما يخص كما نقولوا الحروق. واحد متى يتحرق ولا ساح عليه الزيت لا قدر الله، ولا الماء يغلي ولا اي شيء، وخاصة الاطفال يعني هما الاكثر عرضة للاشياء هذه تاع الحروق. لانهم كثيري الحركة ويبربشوا بزاف. اليوم حبيت نهضر على الحروق، يعني اي امرأة ولا اي رجل، يعني مهما يكون اي انسان يكون يعني بحذا الانسان هذاك اللي تحرق مباشرة. يعني اي انسان يتحرق ولا مام حتى انسان كبير في حد ذاته، تم في اللحظة ذيك، في نفس اللحظة اللي تحرق فيها يروح يجري مباشرة. يعني أي إنسان يتحرق سواء كبير سواء يعني صغير، تروحوا مباشرة الطماطم المصبرة كما راكم تشوفوا، تدهنوا بها المنطقة ديك اللي تحرقت بأكملها، تدهنوا بها المنطقة اللي تحرقت وتخليه مهما كانت درجة الحروق ولو من الدرجة الثالثة. تدهنوا مباشرة بالطماطم المصبرة. يعني أقسم بالله يعني مجربة شخصيا، ومجربتها يعني من الحروق من الدرجة الثالثة. يعني بعد مدة، يعني كي تحطوا الطماطم المصبرة يعني في لحظة الحريق، بعد يعني فوات مدة، يعني رايحين تلاحظوا انه المنطقة ما صرا بها والو، كأنها ما تحرقتش خلاص. لا احمرار، ممكن يبقى شوية احمرار ولكن بعد رايح يروح. ما كانش كما نقولوا لا انسلاخ في الجلد، ولا كما نقولوا هذوك البويطات كما نقولوا هذوك اللي فيهم الماء، هذوك تاع الشلفيط، ما رايح يسرى والو للجلد. هذه جربتها شخصيا، ماذا بيا لو كانت تفيدوها يعني وتهضروا عليها حتى للناس. راهي كيما نقولوا سحرية والله العظيم، يعني بالتجريب، ولكن في نفس اللحظة يعني ما تخليوش كيما نقولوا هذاك الحريق يبرد ومن بعد يراها. على بالي في هذيك اللحظة تاع يتحرق العبد ماهوش رايح يخمم هكا في الأشياء هذه، ولكن في مصلحة كما نقولوا هذاك المحروق هذاك رايحين تتفكروا. انا بالنسبه لي يعني اي امر، يعني اي امر راح نجري ديريكتومون، نجري للطماطم المصبره، لانها مفعولها يعني ما شاء الله مفعول سحري للغايه. انا ماذا بيا يعني توصلوا المعلومه ديال اي انسان، يعني لا قدر ربي تحرق هو ولا تحرق اي واحد من افراد العائله، يعني حتكون كما نقولوا الاضرار يعني خفيفه يعني اخف درجه. قلنا الطماطم المصبره هذه. بعدها بعد كما نقولوا بعد ما نديروا الطماطم المصبره يعني في بدايه الامر يعني وراها يعني بساعه ولا ساعتين، ولا حتى كما نقولوا بعد 4 سوايع. مهم نخليو هذيك الطماطم مصبرة على هذاك الحريق من لحظتها، يعني من اللحظة يعني اللي صرا فيها الحريق، تخلي هذيك الطماطم حتى تشوفها نشفت يعني دارت هذوك الكعابر هكا ونشفت. ومن بعد رايحين نمسحوا هذيك المنطقة ولا نبلوها هكا بشوية ما به يروح هذاك البقايا هذيك تاع الطماطم اللي نشفت. من بعد واش نديروا به نتخلصوا نهائيا من اثار تاع الحريق ولا اي احمرار، ولا حتى الناس يعني اللي ما داروش في بداية الأمر الطماطم، ولا عندهم كما نقولوا حروق من قبل وما به يتخلصوا يعني بصورة يعني سريعة وبصورة بسيطة من الآثار هذيك تاع الحروق.
نديرو اللي عندنا هنا الشمعة تاع النحل، الشمعة تاع النحل وزيت الضرو. شمعة تاع النحل وزيت الضرو رايحين يخفوا من اثار الحروق، يعني بعد ما تحرق الانسان. انا نفضل يعني وننصح اي واحد التحرق يعني من بداية الامر، في لحظة الحريق بعد يروح يجري للطماطم المصبرة يديرها، راح يتهنى نهائيا، يعني رايح يتهنى كيما نقولوا من هم كبير يعني من اثار الحريق نهائيا. الا في بعض الاحيان ممكن يبقى احمرار، ولكن ماهوش بشيء كيما نقولوا الكبير هذاك اللي رايح ياثر على الانسان ولا راح يخلي له اثار كبيره ولا راح يخلي له لي سيكاتريس. لا، اذا توله الانسان وحط الطماطم المصبره في لحظه الحريق رايح يتهنى نهائيا، راح يبقى الجلد تاعو كيما راه، ما رايح يصرى فيه لا احمرار ولا احتكاك ولا اي يعني ولا انسلاخ في الجلد، بالعكس يعني وكانه ما صراش اصلا الحريق. انا يعني نفضل انه دائما اي انسان التحرق رايح يجري ديريكتومون للطماطم المصبره، راهي رائعه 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 يعني مني شخصيا، يعني ما نستعمل لا دوات، ما نستعمل لا مراهم لا كريمات ولا اي شيء. يعني اي لو كان يصرى الحريق يعني في ماء ولا زيت ولا اي شيء اخر، ديريكتومون نجري للطماطم. الحمد لله فيها نتيجتها رائعه جد رائعه. هنا يعني الناس اللي كيما نقولوا ما تولهوش للطماطم وعندهم اثار تاع الحروق، قاتلهم الاثار تاع الحروق وتهيجات واحمرار واحتكاك تاع الجلد والتهابات وما شابه. عندنا احنا الشمعة تاع النحل. الشمعة تاع النحل كيما نقولوا هنا الشهدة ديك تاع النحل، الشهدة تاع النحل كيما راكم تشوفوا. وعندنا زيت الضرو كما قلت لكم. عندي هنا شهدة تاع النحل، شمعة تاع النحل وزيت الضرو. زيت الضرو هذوما نستعملوهم ككريمات يعني كمرهم. هذه شمع النحل ولا شهدة النحل نجيبو نديروها في حمام مائي، يعني ندوبوها في حمام مائي، لان لو كان دوبناها فوق النار مباشرة رايحة تتحرق ورايحة تروح الفائدة تاعها. وخاصة يعني شهدة تاع النحل يعني لو كان تكون فيها العسل هكا كيما راكم تشوفوا مخلطة يعني بالعسل احسن واحسن، اذا ما كانش يعني حتى وحدها معليش. راح نجيبوا حمام مائي نذوبوا شمع النحل ولا شهد النحل في حمام مائي ونزيدوا له القليل من زيت الضرو، نخلطوهم مع بعض، نخلطوهم ونحطوهم على مكان الحريق، ونحطوهم على مكان الحريق. نستمر في هذا الدهن لمدة أسبوع. نستمر في هذا الدهن لمدة أسبوع، راح تختفي الأعراض إن شاء الله، وراح ما تخلي لكم حتى نوع من الريسيكاتريس ولا نوع من الندبات ولا الانسلاخات ولا حتى الاحتكاك ولا الاحمرار. سامحوني. هذه هي يعني الحوايج اللي حبيت نهضرهم، يعني فعالة يعني لأقصى درجة، يعني سواء بالنسبة للطماطم والناس يعني اللي كما نقولوا ما تولهوش يعني للحريق، باسكو احنا ديريكتومون يعني اي واحد يعني ما نحكيش عني شخصيا، انا درك كي تولهت الطماطم مصبرة عدت نستعملها هي الحمد لله نتيجتها يعني سحرية. وكاينين الناس اللي مباشرة يتحرق يروح ديريكتومون يروح يجري للسبيطار ولا يجري لاكريش ولا ما على باليش، هذاك هو ما يوصل لاكريش ومع سيركيلاسيون خلاص هذاك الجلد زاد ذاك الزيت ولا الماء اللي تحرق فيه راح يزيد يتوغل ورايح الجرح راح ينغر بزاف ورايح يصرى الالتهاب اكثر ورايح الجلد رايح ينضرر اكثر. مالا انا ننصحكم بالطماطم المصبره، يعني في لحظه الحريق ديريكتومون يجريو للطماطم المصبره، رايحه تشوفي بعينك، يعني جربها يعني حتى لو انت تحرقتي في امر بسيط يعني جربها لتما رايحه تشوفي باللي يدك بعد مرور كما نقولوا بعد ما حطيتي هذيك الطماطم المصبره وشاحت لك في يدك ومن بعد غسلتيها ما راح تلاحظي بانه الجلد تاعك ما صرا كأنه ما صرا فيه ولا شيء.
بالنسبه تاني قلت لكم اللي عنده الندبات ولا الاثار تاع الحروق، يعني ما استعملش يعني في بدايه الامر الطماطم وصراولو المضاعفات، يستعمل هذا مذوب تاع شمع النحل ولا شهد النحل مع زيت الذرة ويديروه كدهن. هذه هي ان شاء الله يا ربي تستفيدوا والناس اللي ما يعلموش بها تاني تقولوا لهم يعني باه يستفادوا. اللي ما فهموش اللغه تاعي ولا ما فهموش الوصفه راح نخليها في صندوق الوصف بالتفصيل الممل. هذه هي واش حبيت نوصل لكم اليوم، الحاجه اللي نستفاد منها ونعرف بلي نتيجتها مضمونه. انا ماذا بيا نفيد معايا الناس كامل هكا باه العبد يكسب يعني الاجر والثواب. نخليكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.